مصريين الظاهر اتجننوا. جريمة مش هتصدقوا اللي هتسمعوه دلوقتي، وتم الحكم فيها الثلاثاء الماضي 16/8/2022. هنشوف بقى التفاصيل اللي أفظع حتى من حكاية نيرة وسلمى بهجت، حيث قتل أب مصري مهاجر في الولايات المتحدة ابنتيه المراهقتين في عام 2008 بولاية تكساس، لكنه تمكن من الفرار وبقى هاربا طوال 12 سنة حتى اعتقل عام 2020، وأدين الثلاثاء الماضي بقتلهما وعوقب بالسجن مدى الحياة. يبلغ من العمر 65 سنة. ارتكب جريمة شرف حيث قتل ابنتيه أمينة عمرها 18 سنة وسارة عمرها 17 سنة. وسبق أن كتبت العربية دوت نت تقريرا عن اعتقاله في أغسطس 2020 بعد أن صنفه ال FBI كواحد من أخطر 10 مطلوبين لقتله ابنتيه في آخر ليلة من عام 2008 رميا بالرصاص. ضربهم بالرصاص إلى أن تمكنت الشرطة منه واعتقلوه. هنشوف بقى التفاصيل المؤسفة اللي حصلت. ولد الأب في سينا بمصر، ذهب إلى الولايات المتحدة بتأشيرة طالب في عام 1983 وعمل سائق سيارة أجرة مصري أمريكي. ثم تزوج الأب من سيدة تدعى باتريشيا في فبراير 1987 عندما كان يبلغ من العمر 30 سنة، وكانت تبلغ هي من العمر 15 سنة. وقالت باتريشيا فيما بعد أن الأب أساء إليها أثناء زواجهم. أنجب الزوجان حسب صحيفة ذا ديلي مورنينج نيوز ومصادر أخرى أنجبوا 3 أبناء في 3 سنوات: إسلام 1988 وأمينة 1989 وسارة 1990. وللأب أيضا ابنة سابقة ولدت عام 1987 اللي هو عام الزواج من امرأة أخرى. المهم أقام الأب فيما بعد بصفة دائمة في الولايات المتحدة حتى حصل في النهاية على الجنسية الأمريكية في عام 1997. نيجي بقى للمأساة. أخبرت الفتيات أفراد العائلة وبعض الأصدقاء أن والدهن اعتدى عليهن جسديا وجنسيا. وقالت سارة في محادثة هاتفية إلى صديق يعاملني كعاهرة بنته، قالت كده، بينما ظهرت أمينة في أكثر من مرة في المدرسة وهي مصابة بكدمات وكذلك بشفة متشققة في إحدى المراحل. وأخبرت أمينة صديقتها أن والدها هو من أصابها بالجروح، ولم تسمح لها والدتها بالحصول على رعاية طبية. كان الأب يتجسس على بناته عن طريق الفيديو أو التسجيل الصوتي دون علمهن. وصرحت أمينة بأنها تخشى استخدام الهاتف العمومي لأن الأب يدخل في كل مكان ويعرف كل شيء. وكتبت في رسائل في الإيميل أن والدها كان ينوي قتلها عندما كانت في 16 من عمرها. واصطحب الأب أمينة إلى مصر بزعم ترتيب زواج لها من صديق أكبر منه بكثير، لكن أمينة رفضت هذا الزواج. حصلت سارة على وظيفة بعد المدرسة وعملت في متجر صغير، وبدأ الأب في تسجيل لها بالفيديو في العمل وعاقبها على ابتساماتها الزائدة للعملاء. تعرفت أمينة على صبي يدعى جوزيف مورينيو والتقت به أثناء حضور دروس التايكوندو عندما كان الأب خارج البلاد، وشعرت بالقلق من مقابلة مورينيو وتخيلت أن الأب سيراقبها بمنظار. وطلبت أمينة من مورينيو عدم الاتصال بها أو مراسلتها إذا أرسلت له كلمة مرور لأنها كانت تخشى أن يتصفح والدها هاتفها. في النهاية اكتشف الأب ملاحظة كتبتها إلى مورينيو، وأخبرته أمينة أن هذه الملاحظات كانت لصديق وهمي. وواصل الأب الذي لم يكن يثق بأمينة بحثه ليكشف علاقة أمينة. نقل الأب عائلته لمسافة 32 كيلو إلى منزل جديد في تكساس، مما دفع أمينة لوضع خطط للهروب مع الشاب والزواج في لاس فيجاس وبدء حياة جديدة.
ثم ترك مورينو المدرسة الثانوية لكسب المال حتى يتمكن من توفير ما يكفي من المال لمساعدتها على المغادرة. كما ذكر مورينو أن الأب هدد بانتظام بقتل أمينة وكانت تعلم أنه يقصد ذلك. بعد عيد الميلاد في 2007 هربت أمينة وسارة مع والدتهما باتريشيا إلى تولسا، حيث كان لصديق أمينة أقارب. وأخبرت باتريشيا اللي هي الزوجة أخبرت ولدها أن 31 من ديسمبر هو ذكرى وفاة والدتها، وأنها تريد أن تقود سيارتها إلى شرق تكساس لوضع الزهور على قبرها. لكن الأب بعد إغراء باتريشيا بمكالمات هاتفية لم تنجح في البداية، وأقنعها في النهاية بالعودة للمنزل مع الفتيات. عندما أبلغت باتريشيا بناتها بهذا التغيير في الخطط، وافقت سارة على مضض، بينما رفضت أمينة. في نهاية المطاف طلبت اللجوء لمنزل صديقتها، وتوجهت باتريشيا لمنزل الصديق وقد دقت الباب، وبدأت جدالا مع أمينة في محاولة لإقناعها بالعودة إلى منزلها والأب، بينما أمينة ما زالت ترفض الذهاب. وفي 1 يناير 2008 اصطحب الأب أمينة وسارة إلى سيارته الأجرة وقبلهما، وقال لهما أنه سيصطحبهما إلى الخارج لتناول الطعام. أرادت باتريشيا في البداية اللي هي الزوجة أن تأتي معهما، لكن الأب أخبرها أنه يريد التحدث للفتيات بنفسه. قاد الأب البنات إلى إيرفينغ، حيث أطلق النار على الفتاتين حتى الموت في سيارة الأجرة، وتوفيت أمينة على الفور، بينما تمكنت سارة من الاتصال برقم 911 قبل وفاتها وهي تصرخ: ساعدوني، أطلق والدي النار علي، أنا أموت أنا أموت. اختفى بعد جريمة القتل الأب، وعلى الرغم من الافتراض لأول مرة أنه هرب إلى مصر، لكن السجلات لم تشر لذلك. ورفعت زوجته قضية للحصول على الطلاق في عام 2009، وشوهد الأب بعدها يقود سيارة أجرة في مدينة نيويورك وولاية نيوجيرسي، وهو ما دفع ال FBI لتعميم بيان بصورته وأوصافه للقبض عليه. وفي 4 ديسمبر 2014 تمت إضافة الأب من قبل مكتب التحقيقات الفيدرالي إلى قائمة ال10 المطلوبين الهاربين بمكافأة $100,000 لمن يقودهم لأي معلومات تؤدي إلى اعتقاله. تهرب الأب من القبض عليه من قبل سلطات إنفاذ القانون لمدة 12 سنة، وقضى 6 سنوات على قائمة مكتب التحقيقات الفيدرالي ال10 المطلوبين. وفي عام 2014 صدر فيلم وثائقي عن مقتل سارة وأمينة بعنوان ثمن الشرف. فتحت القضية مرة أخرى في 14 أغسطس 2017 بفضل إفادة عامل صيانة في مجمع سكني في تكساس، حيث استأجر ابن الأب اللي هو إسلام شقة. وقال عامل الصيانة أنه رأى رجلا يطابق وصف الأب داخل شقة الابن. وبعد كده تم القبض على الأب، والثلاثاء الماضي تم الحكم عليه بالسجن مدى الحياة.